السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. رجعنا وياكم فيديو جديد. الفيديو عبارة عن مسابقة 10 مليون. نفس ما طرحت لكم بالفيديو السابق، قلت لكم المسابقة راح تختلف، غير شكل غير شيء، انه المسابقة 4 فائزين وراح تقسم الجائزة على هذول ال4 الفائزين. شروط الاشتراك بالمسابقة: الاشتراك بالقناة، الاعجاب بالفيديو، وتكتب تم الاشتراك بتعليق. راح تقول لي انا راح اكتب تم الاشتراك وما راح اشترك بالقناة، يا اخي ما يجي لك التنبيه من ننشر فيديو اعلان الفائز. فالمهم هاي الشغلة تفيدك الك مو الي. والشروط في المسابقة الثانية انه حسابك ب 100 K. واحد يجي يقول لي انا حساب ما بي 100 K، انت تعطينا حساب. لا، لان بما انه المسابقة سوتها ل4 اشخاص فما راح اقدر اجهز 4 حسابات وعلى 2.5 مليون وما اعرف ايش. لازم انت همين تساعدني تجهز لي حساب 100 K. اي واحد هسه من اليوم يبدي يجهز لي حساب 100 K ويخليه، لان الكل ان شاء الله راح يفوز. اعلن المسابقة، اعلن الفائزين اسمائهم 4هم، راح يجوا لي خاص او انا اطب لهم خاص على مود لا يصير بيها غش وتحايز وما اعرف ايش، وراح اعطيهم الجائزة مالتهم على حسابهم، 2.5 مليون 2.5 مليون كل واحد. المسابقة لمدة 5 ايام، تخلص نسوي مسابقة الاخرى. لا تنسون الاعجاب بالفيديو، الاشتراك بالقناة، حتى يستفاد اكبر عدد ممكن من الناس. مثل ما تشوفون شباب، هذا العرض مال فالنتاين عيد الحب، انا اشتريته فد نسيت اصوره، وطلعوا العرض الي مرة لخ. اقدر اشتري بس ما راح يعطوني ال cube، لان ال cube اعطوني اياه فراح يعطوني. المهم ندخل على ال shop. شوفوا هذا ال cube. طبعا يعني انا من شفته انه طاقته هيك منخفضه قلت مو خوش cube، لكن من لعبت بيه cube محترم. انصحكم ان تشتروه، وسعره يكون حسب البطاقة مالتك. البطاقة هاي اذا كانت ذهبية ب5 دولارات، اذا كانت فضية بدولار، 3 دولارات، والكاش همين حسب البطاقة اللي يعطوك اياها.